بسم الله توكلنا على الله، بسم الله توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، شو اخباركم؟ كيف احوالكم؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة وفي احسن حال. عواشر مباركة خوتي، عواشر مباركة خوتي. نتمنى ان شاء الله تصوموا بخير وعلى خير ويسقموا لينا على الكمال ان شاء الله يا سيدي ربي، حنايا وجميع المسلمين يا ربي. والله يرزق كل واحد اخوتي، والله يشفي كل مريض، والله يرحم كل ميت، والله يسر امر كل واحد اللي معكس عليه الامور، الله يسر امره. خوتي خواتاتي، اليوم فيديو جديد معاكم اخوتي خواتاتي. من هي كتسلم عليكم، قول لهم السلام عليكم، قول لهم السلام عليكم المشاهدين ديالنا العزاز الغاليين، قول لهم السلام عليكم. توحشتكم بنتي وجات اليوم غتبارك لكم العواشر وتقول لكم السلام عليكم تهجا وتشوف. توحشتكم شحال هذا ما بقات شافتكم، ما بقات هضرت معاكم. خوتي خواتاتي، اش غنقول لكم اليوم ان شاء الله خوتي؟ اليوم فيديو جديد على غنعطيو شوية العصير العدو الاسلام الحقير اخوتي، الحقير خوتي المغاربة والمسلمين في كل مكان، المحبين ديال سعيد المجرد وديال اشرف حكيمي وديال المهم ديال المهم المسلمين كاملين والمحبين ديال اشرف حكيمي وديال اللاعب ديالنا المحبوب، يعني الغني عن التعريف، المحبوب المزيان اللي دري ما شاء الله عليه، وما شاء الله على المشهورين على اللاعبين كاملين اخوتي. واليوم اخوتي بغيت نقول لكم على سعيد المجرد وعلى سميتو على اشرف حكيمي اللي مساكن تهموهم بهاد الاتهامات يعني الفاحشة، وهاد الاتهامات اللي لاحوا عليهم مساكن، وهاد الحقره اللي حقير هاد الانسان، هاد الحقير اخوتي، هذا عدو الاسلام اخوتي. راه كل عام كيخرج بخرجات خطيرات، كل عام اخوتي كيبغي يشبه، تيبغي يشوه سمعه الاسلام، كل عام تيبغي اخوتي، المهم تيدبر على اي سبب اخوتي باش يشوه السمعة ديال الاسلام. عامي شقوه سمعة الرسول صلى الله عليه وسلم، شقوه غير راسو، حاشا واش غيشقوه سمعة رسولنا الحبيب المحبوب، حاشا واش غيدير سمعته. ولكن اخوتي كل عام يخرج لينا بخرجه. هاد العام ها هو شقوه اخوتي، ها هو خرج شقوه اللاعب المحبوب ديال اشرف حكيمي، وها هو عاوتاني مع سعيد المجرد. وكيحاول اخوتي مهما كان كل عام كيحاول باي طريقه يشقوه سمعه المسلمين، يشقوه سمعه المسلمين اخوتي، لانه شاف اللاعبين ديالنا اخوتي في قطر كيف كيسجدوا، كيف كيحبوا الاسلام ديالهم وكيحبوا الدين ديالهم، وكيف مسكين بالدين ديالهم اخوتي. وكيحاول مهما كان اخوتي، حيت هما كابرين هناك وقارين هناك، كيحاول اخوتي مهما كان شافهم يعني ما عاطينوش واحد الهميه، ما يعني ما تبدلوا، ما تغيروا على دينهم، يعني مهما يكون الوضع ومهما يكونوا الفلوس ومهما يكون الحياة ديالهم، المهم مسكين بالدين ديالهم الحمد لله. وكي يزيدوا القدام كيف ما كنقولوا بالدين ديالهم وبالاسلام ديالهم. لهذا خوتي كل عام كيبغي يخرج لينا بخرجه، كل عام يخرج بخرجه خوتي، يبغي يشوه سمعه المغرب والاسلام بصفة عامة خوتي. الحقير اخوتي فار التربة خوتي، داير كي دوك الفيران ديال التربة اللي كيكونوا في الصحراء، كيكون داير خوتي لا ما عليه لا عز ولا سر ولا لا حول ولا قوة الا بالله. نتمنوا من الله سبحانه وتعالى ياخذ فيه الحق، هادشي اللي غادي نقولوا ليه، وياخذ الحق في كل واحد كيبغي يشوه سمعه الاسلام، وكيبغي يفتزز بالاسلام، وكيبغي يفتزز بالرسول رسولنا الحبيب، ويبغي يعني يشوه سمعه الاسلام ديالنا. تنتمناو من الله سبحانه وتعالى ياخذ فيه الحق ويفرجنا فيه من مقارب العاجل. هذا خوتي اللي بغيت نقول لكم، اللي اليوم ضرني قلبي، ما نكذبش عليكم اخوتي، ضرني قلبي، لهذا خرجت اخوتي بهذا الفيديو. المهم. اللي كيحب اشرف حكيمي، واللي كيحب سعيد المجرد، واللي كيحب الاسلام وعنده الاسلام في دمه بصفة عامة، راه غيتفرج في هذا الفيديو حتى الاخر وغادي يكتب لي التعاليق اللي يخلي لي تعاليق الزوينة، ويخلي لي تعاليق اللي يعني اللي ممسك بالدين ديالو، عنده دينه في كيف كنقولوا دينه في دمه، عنده دينه مشي ليه مع العروق ديالو، كيحب الاسلام ديالو، كيحب الدين ديالو. انا خوتي من واحد الانسانة اللي عنيدة، اللي نسمع اخوتي يهدر في الاسلام ولا يفتزز بالاسلام ولا بالدين ديالنا ولا بالرسول ديالنا، ما نكذبش عليكم اخوتي راه كيبقى فيا الحال بزاف، وكيضرني خاطري وكيضرني قلبي، وما كنبكي كيف ما كنقولوا، كنخليه في قلبي، كنبكي وكنبكي. لكن اخوتي هاد المرة هادي بغيت نخرج نشارك معاكم يعني الجرح ديالي، يعني ما نكذبش عليكم، بغيت نشارك معاكم الجرح ديال اخوتي يعني الباقية اللي بقى فيا الحال بزاف على اشرف حكيمي مسكين، بقى فيا دري باقي صغير وبغى يخسروا ليه السمعة ديالو، بغى يشقهوا ليه السمعة ديالو مع وليداتو، مع زوجته، مع يعني مع وبالاسلام صفة عامة. هما ما بهم حتى شي حاجة، بهم اخوتي السمعة ديال المسلمين باغيين يشقهوها باي طريقه وباي المهم باي حاجة، باغيين يشقهوا السمعة ديال الاسلام. دعيناهم لله ياخذ فيهم الحق، ما مر الله هاد العواشر يا رب. اخوتي كان هذا هو الفيديو ديال خوتكم ناعمة، غبرت عليكم شوية اخوتي، سمحوا لي غبرت عليكم، راه الظروف اخوتي والظروف هي اللي كتخليني نغبر شوية، وما تبخلوش عليا اخوتي، ما تبخلوش عليا. المهم لا عجبكم اخوتي الفيديو ما تبخلوش عليا، وتهلاو في روسكم وعواشركم مباركة، وتصوموا وتعاودوا ان شاء الله يا ربي، والله يطول اعماركم اخوتي ويسر امركم ويسر امر كل واحد. تهلاو في روسكم اخوتي والله يعاونكم، والسلام عليكم، bye bye. قولي bye bye يا ماما، قولي bye bye. السلام عليكم اخوتي، تهلاو في روسكم، راكم عزاز وغاليين. شكرا لكم بزاف اخوتي، شكرا لكم بزاف.